أعراض جديدة. السلام عليكم متابعي قناة شكوماكم أحسن سعيد. قبل البدء لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد من الأخبار العاجلة والمهمة. أعراض جديدة تميز الإصابة بمرض فيروس كورونا. كشف أطباء عن وجود أعراض جديدة تميز الإصابة بمرض فيروس كورونا بخلاف الأعراض التي كانت معروفة سابقا عند الإصابة بالفيروس، مثل ارتفاع درجات الحرارة والسعال الجاف. وقال الطبيب الاستشاري البريطاني المختص في أمراض الأنف والأذن والحنجرة نيرمال كومار لقناة سكاي نيوز أن فقدان حاستي الشم والتذوق يعد مؤشرا جديدا على الإصابة بفيروس كورونا. وكانت الأعراض المعروفة للإصابة بالمرض الفتاك تتراوح بين الحمى والسعال وضيق التنفس والشعور بالإرهاق، ولم يكن من بينها فقدان حاستي الشم والتذوق. لكن كومار قال إن المريض الذي يعاني من فقدان حاستي الشم والتذوق قد يكون مصابا أيضا بفيروس كورونا. وأضاف: قد لا تظهر على المريض بالضرورة أعراض السعال والحمى، لذلك يجب على من يشعرون بفقدان حاستي الشم والتذوق اللجوء إلى العزل الذاتي. وختم قائلا: هذا دليل جديد على الإصابة بفيروس كورونا. وتجاوز عدد الوفيات بفيروس كورونا في العالم حتى الآن حاجز 3000 شخص، فيما اقترب عدد المصابين من 310,000. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.